دونك اليوم ان شاء الله نشوفوا نديروا كوريكسيون ديال لا بارتي ديال الكونطابيليتي دو سوسيتي في ليكزام ديال فان دو فورماسيون ديال تي سي او ديال 2018. هذه واقيلا الفاريون 2. نبداو بالدوسي ديال الكونطابيليتي دو سوسيتي عليه 20 بوين. لا سوسيتي بي ام اي سوسيتي انونيم الكابيتال ديالها جوج المليون و400 ألف ديفيزي. هذا الكابيتال مقسوم كاينه 8000 اكسيون اون ناتور c'est-à-dire ce sont des apports en nature. La valeur ديالهم nominale هي 100 درهم. كل اكسيون كدير 100 درهم. وكاينه 16000 اكسيون en numéraire. En numéraire c'est-à-dire ce sont des apports en argent ولا الفلوس. La valeur nominale تاهي ديالهم 100 درهم. Libéré de la moitié depuis plus d'un an. يعني les actions الاولانيين ديال هاد 8000 ديال les actions en nature libérées à 100%. ولكن هاد les actions هاد 16000 ديال les actions en numéraire يلاه لا موitié اللي درنا لهم لا ليبيراسيون. لا تبقى لينا لا دوزيام موitié تيديروها من بعد. Extrait du passif ديال البيلون au 31/12/2016. كاين الكابيتال سوسيال عندنا 24000 اكسيون. يعني 24 هي ضربنا 24000 ضربناها في 100 غتعطينا 1000 جوج المليون و400 ألف. c'est-à-dire كنقبطوا النومبر ديال لي زاكسيون كنضربوه فوا لا فالور نومينال غيعطينا جوج المليون و400 ألف. actionnaire capital souscrit et non appelé هي لا موitié ديال لي زاكسيون اون نيميريك اللي مازال ما درنا لهمش لا ليبيراسيون. عندنا لي زاكسيون اللي هما اون نيميريك عندنا 16000 غنضربوها في 100 لا فالور نومينال غتعطينا 16 مليون. ولكن حنا هنا غنديروها هي لا ليبيراسيون ديال لا موitié غنقسموها على جوج غتولي عندنا 8 عندنا 800,000 هي اللي غنديروا ليها لا ليبيراسيون. وتبقى لينا لا دوزيام اللي غتكون كابيتال سوسكري نون ابلي هي اللي مازال ما درنا ليهاش لا ليبيراسيون. عندنا الريزيرف ليغال عندنا 15000 ديال الريزيرف ليغال. عندنا اوتر ريزيرف اللي هي 105,000. L'article des statuts relatifs à la répartition des bénéfices stipule que ce qui suit. Les bénéfices nets de l'exercice sont répartis ainsi. كيفاش كنحسبوهم؟ عندنا 5% ديال الريزيرف ليغال. pourcentage ديال الريزيرف ليغال هو 5%. La somme nécessaire pour servir aux actions un intérêt de 5% sur le capital versé et non amorti. La somme que l'Assemblée générale ordinaire juge utile de reporter un compte de réserve facultatif. كاين واحد الريزيرف facultatif. Le reste est réparti aux actionnaires à titre de superdividende. كاينين لي سوبر ديفيدوند هما اللي غنحتاجو باش نحسبوا لي ديفيدوند global. Le dernier stipule est mis en report à nouveau, c'est-à-dire داك le reste اللي غيبقى لينا غنديروه في الكونت ديال report à nouveau. Décision de l'Assemblée générale ordinaire le 1/4/2018. L'Assemblée générale ordinaire décide doter la réserve facultative. هاد la réserve facultative اللي هضروا لينا عليها هي المونطون ديالها عطاها لينا هي 40,000 هي 40,000 ما غاديش نحسبوها. Distribuer un dividende global par action de 16 درهم. يعني الديفيدوند جلوبال راه داخلين فيهم لي سوبر ديفيدوند و لي و لو ريست باش كنحسبوا سوبر ديفيدوند. غنشوفوا لا ميثود.
Le reliquat éventuel est reporté à nouveau. C'est-à-dire, غنحسبوا le réserve légale, réserve facultative, les dividendes globaux, ou le reste, هو اللي غيبقى لنا في le report à nouveau. Pour l'exercice 2017, le bénéfice net est de 500 000. 500 000 هو le résultat net. Le 2 mai 2018, la société paye par chèque bancaire la retenue à la source. Le 8 avril 2018, la société paye par chèque bancaire les dividendes nets. Maintenant, la part de chaque actionnaire dans le capital social comme suit. On a les associés, on a Azmi, on a Amzel, on a Hamzi, on a Safi, on a Billa, on a Karam, on a Samiri. Donc, on a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 ديال لي زاكسيونير. هنا عطاونا لي زاكسيون بوسيد كل واحد. عزمي عنده 4000 اكسيون، امزيل عنده 4000 اكسيون. بالنسبه لحمزي عنده 3600. بالنسبه لصافي عنده 3200. بلا عنده 3200. بالنسبه لكرم عنده 3000 اكسيون. بالنسبه لسميري عنده 3000 اكسيون. الا جمعنا المجموع ديالهم غنلقاو 24000. 24000 هو المونطون ديال الكابيتال سوسيال اللي عندنا هنايا. هنا عندنا تيب دابور. بالنسبه لعزمي وامزيل عندهم لابور اون ناتور. بالنسبه لحمزي وصافي وبلا وكرم وسميري عندهم لي زابور اون نيميرير. هنا خاصنا نحسبوا لابار ديال الكابيتال ديال كل واحد ونحسبوا لابار واش توتالمون ليبيري ولا نون ليبيري، حيت قالوا لنا هنا الفوق قالوا لنا راه لي زابور اون ناتور راه ليبيري à 100%، ولكن لي زابور اون نيميرير ليبيري لا مواتي. غنشوفوا كنحسبوا من بعد غنحسبوا البورسونتاج ديال كل اكسيونير، وهنا في المجموع غيعطينا 100%. دابا نشوفوا لو ترافاي افير. اول حاجه établir le tableau de répartition des bénéfices عليه 8 points. Calculer la retenue à la source عليها 2 points. Comptabiliser les opérations relatives à cette répartition عليها 6 points. Déterminer la part de chaque actionnaire dans le bénéfice net عليه 4 points. هادو هما les questions اللي غنخدموا ولا الترافاي افير. بالنسبه باش نحسبوا اول حاجه نبداو établir le tableau de répartition de bénéfices. tableau de répartition de bénéfices لاش كنحتاجوا البينيفيس نت ديال l'exercice. هنا يعطيونا pour l'exercice 2017 le bénéfice net est de 500 000. 500 000 هو المونطون اللي غنتبازاو عليه. هنايا dossier ديال comptabilité les 20 points. Établir le tableau de répartition de bénéfices عليه 8 points. هنا كنديروا الطابلو كما كنا كنخدموا في القسم. عندنا les éléments, عندنا l'affectation, عندنا somme à répartir, عندنا l'origine هو البينيفيس net de l'exercice. عندنا المونطون هو 500 000. بالنسبه للريزيرف ليغال، ريزيرف ليغال هي 5% من 500 000. عندنا 500 000 هي البينيفيس نت ولا الريزولتا ديال ليكزيرسيس، غنضربوها فوا 5 وغنقسمو على 100. عندنا المونطون ديال الريزيرف ليغال هو 25000. ها هو المونطون ديال 25000. ولكن مع خاصنا نشوفوا بانه كيقول لنا ما خاصهاش الريزيرف ليغال، ما خاصش الكيمول ديالو يفوت 10% مناش من الكابيتال. نشوفوا 10% من الكابيتال شحال ونشوفوا واش ديباسات الكيمول ديال الريزيرف ليغال ولا لا. هنايا عندنا بالنسبه هنايا عندنا الكابيتال عندنا هو
جوج المليون و400,000. جوج المليون و400,000 غنضربوها فوا 10 وغنقسمو على 100. دونك الكيميل ديال لا ريزيرف اللي يمكن لينا نوصلوه هو 10% من الكابيتال. بيان سور هنايا عندنا هنا عطاونا الريزيرف ليغال كاين واحد الكيميل ديال 15,000. دونك مازال ما وصلناش ل 10%. دونك فاش كديباسي 10% من الكابيتال ما كتبقاش اوبليغاتوار، ما خاصناش نحسبوها. ولكن هنا يلا عندنا الريزيرف ليغال، يلا عندنا الكيميل ديالو هو 15. دونك يمكن لينا نحسبو ناخذو اون كونسيديراسيون ولا بعين الاعتبار ناخذو هاد 25,000. ها هي 25,000. دابا غندوزو للبروميير ديفيدوند. قالوا لنا لا سوم نيسيسير بور سيرفير aux actions دائما كيكونوا لي زانتيغي ستاتوتير. لي زانتيغي ستاتوتير هما باش كنحسبوا البروميير ديفيدوند ديال 5%، ولكن قالوا لنا 5% sur le capital versé et non amorti. versé et non amorti. غنشوفوا الكابيتال لي مفيرسي. عندنا قلنا بان عندنا 8000 اكسيون راه مليبريا اون توتاليتي. ها هي 8000 ديال لي زاكسيون اون نيميرير مليبريا 100%. ولكن عندنا هنايا 16000 اكسيون ديال لي زاكسيون اون نيميرير. يلاه غنليبيريو منها، خاصنا نليبيريو منها لا مواتي، غير لا مواتي اللي غناخذو، حيت قالوا لنا سور لو كابيتال فيرسي. دونك خاصو يكون الكابيتال ليبيري. دونك عندنا 16000 الا قسمناها على جوج شحال تعطينا؟ تعطينا 8000. دونك اشنو لي زاكسيون اللي غنكونوا ليبيري؟ عندنا ديجا 8000 ديال لي زاكسيون اون نيميرير، غنزيدوا عليهم لا مواتي ديال 16000. لا مواتي ديال 16000 هي 8000. هي شحال غيولي عندنا؟ غيولي عندنا 8000 ديال لي زاكسيون اون نيميرير و 8000 ديال لي زاكسيون اون ناتور، غيعطينا المجموع ديالو هو 16000. وغنضربو بيان سور غنضربو فوا لا فالور نومينال اللي هي 100 درهم. شحال غيعطينا؟ غيعطينا المجموع ديال مليون و600. مليون و600 اللي هو الكابيتال فيرسي. هاد الكابيتال فيرسي غنضربوه فوا 5%. غنضربوه فوا 5 وغنقسمو على 100. غتعطينا 80,000. 80,000 هما البروميير ديفيدوند. بروميير ديفيدوند هما اللي كنتبازاو كنحسبوا لي زانتيغي ستاتوتير. بروميير ديفيدوند شنو قالوا لنا عاوتاني؟ غنمشيو بار اوردر. صافي دابا حسبنا اول حاجه حسبنا الريزيرف ليغال، حسبنا لي زانتيغي عطاوهم لينا. غتبقى لينا شنو غيبقى لينا؟ غيبقى لينا قالوا لنا هنايا بان ديستريبيو ان ديفيدوند جلوبال باغ اكسيون ديال 16 درهم. نشوفوا النومبر ديال لي زاكسيون شحال عندنا. عندنا لي زاكسيون عندنا 24000. عندنا لي زاكسيون عندنا 24000. غنضربوهم فوا 16 حيت قلنا كل اكسيون غنعطيوهم لي ديفيدوند جلوبال ديال 16 درهم. دونك غنضربوها في 16 غتخرج لينا 384,000. ولكن هاد لي ديفيدوند جلوبو راه فيهم جوج، فيهم لي سوبر ديفيدوند وفيهم لي بروميير ديفيدوند. كاينين سوبر ديفيدوند وكاين بروميير ديفيدوند. بروميير ديفيدوند يلا حسبناها دابا، هي اللي لقينا فيها 80,000. دونك غنقبطوا لي ديفيدوند جلوبو، غنقصوا منهم
البروميي ديفيدوند اللي حسبناهم سور لا باز ديال لي زانتيغي ستاتوتير هي 80000. شحال تبقى لينا؟ غتبقى لينا 304,000. 304,000. دونك الا حسبنا جمعنا البروميي ديفيدوند مع سوبر ديفيدوند غيعطيونا لي ديفيدوند غلوبو. لي ديفيدوند غلوبو هما اللي يلاه حسبنا دابا اللي هي 384,000. هادو هما اللي غنحتاجو باش نحسبوا لي دو، سيتادير المجموع ديالهم هو اللي نحتاجو باش نحسبوا الغوتوني على سورس. دابا حسبنا وصلنا، بقى لينا واحد لا نوسيون ديالو لنا على كيهضروا على الريزيرف فاكولتاتيف. هنايا l'Assemblée générale ordinaire a décidé de doter la réserve facultative à 40,000. 40,000. دونك ما غاديش نحسبوا ديجا عطاوها لينا، ما غادي ما فيها لا طو لا والو، دونك غنحطوا المونطون ديالها 40,000. عندنا دابا نشوفوا شحال الغوبو غانوفو، شحال عندنا في الغوبو غانوفو. اصلا كانت عندنا 50,000 في الريزولتا، غنقصوا منها الريزيرف فاكولتاتيف، الريزيرف ليغال ديال 5% اللي غتعطينا 25,000. غنقصوا منها البروميي ديفيدوند اللي هي 80,000. غنقصوا منها لي سوبر ديفيدوند اللي هي 304,000. غتبقى لينا 91,000. غنقصوا منها الريزيرف فاكولتاتيف اللي هي 40,000. غتبقى لينا لو غوبو غانوفو اللي غيبقى لينا في الاخر، غيبقى لينا هو 51,000. هو لو ريست اللي غنخليوه حتى العام الجاي عاد نستعملوه. هادي كان هو établir le tableau de répartition de bénéfices عليه 8 points. دابا غندوزو الكالكول دو لا ريزيرف، لو كالكول ديال الغوتوني على سورس. عندنا الغوتوني على سورس، عندنا البروميي ديفيدوند وعندنا سوبر ديفيدوند. بروميي ديفيدوند وعندنا سوبر ديفيدوند، يعني بجوجهم غيجمعوا لينا غيعطيونا عندنا 80,000. الا زدنا عليها 304,000 غيعطيونا لي ديفيدوند غلوبو هما اللي حسبنا. يا اما كنحسبوا هذه الميثود ولا كنقبطوا 24. عندنا 24,000 اكسيون غنضربوها فوا 16 درهم غيعطينا 384,000. دونك هذا هو المونطون لي امبوزابل. هنا كنا كنحسبوا لو طو ديال 10%. دابا راه تبدل لو طو، كان لو طو جديد دابا اللي ابليكابل هو 15%. دابا لو طو جديد اللي تحسبوا عليه، خاصكم تحسبوا عليه في الامتحان، هو 15%. دونك هاد 384,000 غنضربوها فوا 15 وغنقسموا على 100. دونك لامبو ولا الغوتوني اللي خاصو يتخلص على هاد لي ديفيدوند هو 57,600. بيان سور داكشي لو ريست هو لو نيت اللي غانفيرسيو لي زاسوسي ولا لي زاكسيونير. هنا حسبنا المونطون جلوبال هو هذا، ولكن يمكن لينا نبينوا ليهم بان لامبو ديال لي بروميي ديفيدوند بوحدو وديال سوبر ديفيدوند. هنا الا بغينا نحسبوا ديال البروميي ديفيدوند عندنا 80,000 غنضربوه فوا لو طو ديال 15% وغنقسموا على 100. عندنا 80,000 غنضربوها فوا 15 وغنقسموا على 100 غتعطينا 12,000. 12,000 هو اللامبو. الا بغينا لو نيت اشنو غنديرو؟ غنقبطوا 80,000 المونطون بغيت غنقصوا منه لامبو
اللي هو 12000 غتبقى لينا 68. هذا هو لو نت بالنسبه للبروميي ديفيدون. دابا غنحسبوا بالنسبه للسوبر ديفيدون. السوبر ديفيدون عندنا 300 و 4000 غنضربوها فوا 15 غنقسموا على 100 غيعطينا لامبو هو 45600. بيان سور الا بغينا نحسبوا لو ريست اللي غيبقى ولا لو نت غنقبطوا لو مونطون بروت اللي هو 300 و 4000 غنقصوا منه لامبو اللي هو 45600 غتبقى لينا لو نت غيبقى لينا هو 258400. هنا الا جمعنا يا اما كنجمعوهم كما شرحت لكم يا اما كنديروا نبينوا لهم بروميي ديفيدون شحال لو طو ديال لامبو وكنحسبوه لو نت، ولا كنجمعوهم هنا بالمجموع. هنايا 12000 زائد 45600 تعطينا 57600. بالنسبه لهنايا حتى هي يا اما كنقبطوا لو مونطون هادو كنجمعوهم بجوج 68000 زائد 255400 كتعطينا 326400. يا اما هاد الميثود ولا كنقبطوا لو مونطون اللي هو جلوبال اللي 384000 غنقصوا منها لامبو المونطون جلوبال اللي هو 57600 غيعطينا يا اما كنحسبوا المهم خاصنا نلقاو المجموع ديالهم جلوبال. هذا كان هو كيفاش كنحسبوا ليا. كنعاود نقول لكم بان لو طو راه تبدل ما بقاش 10% ولا 15%. comptabiliser les opérations relatives à cette répartition. دوزو les écritures عليهم 6 ديال لي بوين. comptabiliser les opérations relatives à cette opération ولا cette répartition عليهم 6 بوين. اول حاجه كندوزو لو كونت ديال الريزولطا نت ديال ليكزارسيس. كندوزو في لو كونت 1191 ريزولطا بيان سور كيكون في الديبي المونطون كيكون هنا عندنا 500000. شنو عندنا من بعد؟ عندنا الريزيرف ليغال. الريزيرف ليغال الكونت ديالها هو 1140 كتكون بيان سور كيكون في الكريدي. المونطون اللي كان عندنا هنايا هو 25000. بالنسبه للريزيرف فاكولتاتيف الكونت ديالها 1152 بيان سور المونطون هنايا هو 40000. بالنسبه للغوبور انوفو الغوبور انوفو الكونت ديالو 1181. عندنا لو غوبور انوفو عندنا لو كونت ديال المونطون ديالو هو 51 لو ريست. شنو كيبقى لينا؟ كيبقاو لينا هاد لي مونطون اللي حسبنا دابا. يلا حسبنا عندنا لي ديفيدونت المونطون نيت اللي غنفيرسيو لي زاسوسي وعندنا لامبو اللي غنخلصوا على هاد لي ديفيدونت. بالنسبه لي ديفيدونت المونطون ديالهم نيت غندوزو في لو كونت ديال 4465 اسوسيي ديفيدونت ابلي المونطون ديالو هو 326400. بالنسبه لامبو عندنا هو 57600 كندوزو الكونت 4457 ايتا retenu à la source ولا في لي بيري ديالو. المونطون ديالو هو 57600. بيان سور هاد لي زيليمون اللي هضرنا عليهم كاملهم كيدوزو في الكريدي. من بعد شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا le 8 mai 2018 la société paye par chèque bancaire retenu à la source. يعني غنخلصوا l'impôt. وفي le 8 5 2018 la société paye par chèque bancaire les dividendes nets. يعني غنخلصوا l'impôt وغنفيرسيو les dividendes المونطون ديالهم net les actionnaires. هنا بالنسبه لي ديفيدوند غنسولديو هذا الكونت. كان عندنا هذا الكونت كان عندنا في الكريدي دونك خاصنا نسولديو بحال قلتي كيسالونا لي زاسوسي خاصنا نسولديو غنسولديو غنجيبوه
الكونت 4465 اسوسي ديفيدوند ا بيي غيولي عندنا في الديبي. بيان سور هنايا الريغلومون غيدار باغ بونك، سيتادير غيكون عندنا 51 بونك غيكون المونطون غيكون في الكريدي. بالنسبه للغوتوني على سورس، الغوتوني على سورس حتى هنايا عندنا في الكريدي بحال كتسنى الدوله كتسنى هاد لامبو، دونك خاصنا غنسولديو بلو غنديروه غيولي لنا هذا في الديبي. ولكن هنايا غنخلصو سيتادير البايمون ولا الريغلومون ديال لامبو غيدار اترافير لا بنك. المونطون ديالو هو 57600. هادو هما لي زيكريتور ديال الكونطابي ديال الريبارتيسيون. دابا ندوزو للكاتريام كيسيون. Déterminer la part de chaque actionnaire dans le bénéfice net. Le bénéfice net. هنايا غنحسبوا بعدا طابلو ديال لا بار دو شاك اكسيونير. هاد الطابلو هنا عندنا بالنسبه عندنا هاد لاكسيونير عزمي و امزيل. هذا عنده 4000 وهذا عنده 4000. هذا عنده ناتور وهذا عنده ناتور. يعني 4000 الا زدنا عليها 4000 هي 8000. هما الكونتيتي ديال لي زاكسيون اون ناتور. عندنا 8000. دونك هنا قلنا بانهم غيكونوا عندنا هاد لي زاكسيون سون ليبيري ا 100%. دونك عندنا الاولاني عنده 4000 الا ضربناها في لا فالور نومينال 4000 الا ضربناها في لا فالور نومينال 4000 فوا 100 غتعطينا 400000 هو المونطون اللي غنديرو في الكابيتال. وقلنا بان هاد لي زابور راه ليبيري à 100%. دونك البار ليبيري غيكون هو المونطون ديال الكابيتال. هنا هذا كيساوي هذا، دونك ما عندناش مشكل. هذا بالنسبه للعزمي. بالنسبه للامزيل عنده 4000 حتى هي غنضربوها فوا لا فالور نومينال غتعطينا 400000. عندنا قلنا لي زابور اون ناتور راه ليبيري à 100%. دونك المونطون اللي غيكون هنا هو اللي غيكون هنا. مزيان. غنشوفوا بالنسبه للحمزي. حمزي عنده 3600 اكسيون، ولكن هنايا راه هاد لي الاخرين سو سون دي نيميرير لي زابور اون نيميرير. دونك عندنا 3600 غنضربوها فوا لا فالور نومينال ديال 100 درهم. شحال تعطينا؟ غتعطينا 360000. ولكن قالوا لنا بان لي زابور اون نيميرير راه ليبيرين يلاه لا مواتي. دونك غنقبطوا هذا المونطون اللي لقينا هنا ديال 360000 غنقسموه على جوج، حيت يلاه ليبيرينا غير لا مواتي. شحال غيعطينا؟ غيعطينا 180000. ندوزو بالنسبه للصافي. الصافي عنده شحال؟ عنده ديال لي زاكسيون عنده 3200. غنضربوها فوا لا فالور نومينال غتعطينا هي تعطينا 320000. قلنا بان لي زابور اون نيميرير من ليبيرين في يلاه لا مواتي. دونك غنقبطوا هذا المونطون غنقسموه على جوج. شحال يعطينا؟ يعطينا 160000. نفس الشيء بالنسبه لبله. عنده 3200 اكسيون غنضربوها فوا 100 غتعطينا هذا المونطون. قلنا بان لي زابور اون نيميرير من ليبيرين لا مواتي. دونك غنضربو نقسموه على جوج ولا نضربوه في 0.5 غيعطينا 160000. بالنسبه للكرم عنده 3000 اكسيون الا ضربناها في 100 درهم غتعطينا 300000. قلنا بان لي زابور اون نيميرير من ليبيرين لا مواتي. دونك غنقسموا على جوج غتعطينا
150,000. بالنسبه للسامري عندنا 3000 اكسيون غنضربوها في لا فالور نومينال هي 100 درهم غتعطينا 300,000 الا قسمناها على جوج غتعطينا 150,000. هنا الا لاحظنا هنا جمعنا التوتال ديالهم عطانا 24,000 اكسيون. 24,000 اكسيون هي اللي قالوا لنا هنايا، قالوا لنا 24,000 اكسيون. بالنسبه لهنايا الكابيتال الا جمعنا هاد المونطون كاملهم غيعطيونا 2,400,000. 2,400,000 راه هو الكابيتال سوسيال اللي عندنا مزيان. ولكن هنا في الكابيتال ليبيغي لقينا 1,600,000. 1,600,000 هي عندنا 8,000 اكسيون مليبريا 100% غتعطينا هي 800,000. وعندنا لا مواتي ديال 16,000 هي 8,000 مضروبه في 100 غتعطينا هي 800,000 زائد 800,000 هي غتعطينا 1,600,000. هنا عندنا لي زابور اون ناتور مليبرين 100% ولكن اون نيميرير مليبرين لا مواتي. هنا بالنسبه باش نحسبوا لابار ليبيري اون بورسونتاج، كي غنحسبوا لابار ليبيري اون بورسونتاج عندنا هنايا بالنسبه لحمزي شحال عنده ديال البار ليبيري؟ عنده 400,000. 400,000 غنقسموها على المونطون جلوبال ديال الكابيتال اللي هو ليبيري. شحال عندنا؟ 1,600,000. شحال غتعطينا؟ غتعطينا 0.25. خاصنا نضربوها في 100 باش يعطينا البورسونتاج هي 25%. دونك هاد لاسوسي حمزي شحال عنده؟ عنده 25% من الكابيتال سوسيال. قبضنا المونطون قسمناه على الكابيتال اللي هو البار ليبيري، ما قسمناش على 2,400,000 كنقسموه على 1,600,000 اللي هو الكابيتال ليبيري عطينا 25. نفس الشيء بالنسبه لامزيل. امزيل عنده 400,000 غنقسموها على الكابيتال ليبيري اللي عندنا 1,600,000 غنضربوا غيخرج لنا بالفيرغول غنضربوا في 100% غيعطينا 25%. هادو بالنسبه لي دو اللي عندهم لي زابور اون ناتور. بالنسبه لحمزي عنده لابور اون نيميرير غنقبطوا المونطون يا اما غنقبطوا هاد المونطون 360,000 غنضربوه في 50% ولا نقبطوا نيشان 18 حيت هذه الا ضربناها فوا 50% غتعطينا 180,000. 180,000 غنقسموها على 1,600,000. عندنا 180,000 غنقسموها على 1,600,000 غتعطينا 0 شي حاجه 0.11 25 غنضربوها فوا 100 غتعطينا 11.25. قلت لكم يا اما غناخذوا هذا المونطون ولا هذا غنقبطوه. غنعاودوا نحسبوا. عندنا 360,000 ولكن اللي ملي برينا منها يلاه لا مواتي غنضربوه ب 0.5 ولا نقسموا على جوج بحال غيعطينا هذا المونطون هو اللي غنقسموه على 1,600,000 غنضربوه فوا 100. بالنسبه للصافي يا اما كناخذوا هذا المونطون اللي هو الكابيتال ديالو كنضربوه في 50% ولا كناخذوا نيشان 160,000 بحال لي دو بحال غناخذوا 320,000 غنضربوها فوا 0.5 غتعطينا هي 160,000 هي هذا المونطون اللي كاين غنقسموه على 1,600,000 غيعطينا 0.1 غنضربوه فوا 100 غيعطينا 10%. نفس الشيء بالنسبه للبله.
عندنا لي زابور اللي جاب اللي عنده 320,000 ولكن اللي بيرا منهم يلاه لا مواتي، وكنقسموا على التوتال ديال الكابيتال اللي هو ليبيغي يعطينا 10%. بالنسبه للكرم، كرم عنده الكابيتال ديالو 300,000 ولكن اللي بيرا لنا يلاه لا مواتي، دونك غنضربو فوا 0.5 150,000. 150,000 نقسموه على الكابيتال اللي هو ليبيغي اللي هو 160,000 يعطينا 0.093 غنضربو باش يولي عندنا البورسونتاج غنضربو في 100، دونك كتولي عنده 9.375%. بالنسبه للسميري حتى هو نفس الشيء، عنده 300 عنده 300,000 ديال الكابيتال ولكن اللي بيرا منها يلاه لا مواتي، غنقسمو على لابار ديال الكابيتال اللي هو ليبيغي غيعطينا حتى هو نفس البورسونتاج. الا بغينا نشوفوا لابار ديال كل واحد من البينيفيس. البينيفيس نت شحال عندنا؟ البينيفيس نت عندنا 326,400، هذا هو المونطون جلوبال. الا بغينا نشوفوا هنايا هاد لي بورسونتاج اللي عطاونا هنايا بالنسبه للعزمي عنده 25%، بالنسبه للامزيل عنده 25%، بالنسبه للحمزي عنده 11.25%، بالنسبه للصافي عنده 10%، بالنسبه للبله عنده 10%، بالنسبه للكرم عنده 9.375%، وبالنسبه للسميري عنده 9.375%. إلا جمعنا هاد لي بورسونتاج كاملهم غيعطيونا 100%. دونك الا بغينا نعرفوا كل واحد شحال غتجيه من البينيفيس ولا لي ديفيدون، عندنا لي ديفيدون المونطون ديالهم اللي هو نيت عندها 326,400، غنضربوهم فوا البورسونتاج، غنضربوهم فوا 25 وغنقسموا على 100. دونك عزمي شحال غياخذ؟ عزمي غياخذ 81,600. بالنسبه لامزيل نفس الشيء، غنقبطوا المونطون غنضربوه، دونك هادو متساويين عندهم بحال بحال. بالنسبه للحمزي، عند شحال عندنا لي ديفيدونت؟ عندنا 326,400 غنضربوه فوا لوطو شحال عنده 11.25 وغنقسموا على 100 غتجيه 36,720. بالنسبه للصافي وبله كل واحد عنده 10%، دونك غنقبطوا 326,400 غنضربوها فوا 10 وغنقسموا على 100. بالنسبه للصافي غتجي 32,640، بالنسبه للبله غتجيهم نفس الشيء حيت كل واحد عنده 10%. غيبقاو لينا كرم والسميري. كرم والسميري كل واحد عنده 9.375. نقبطوا 326,400 غنضربوها فوا 9.375 وغنقسموا بيان سور على 100. بالنسبه للكرم غتجيه 30,600، بالنسبه للسميري غتجيه حتى هو 30,600. هذا هو البورسونتاج ديال. كانت اخر كيسيون هي نحسبوا هاد الطابلو. علاش حسبناه باش نشوفوا البورسونتاج ديال الكابيتال كل واحد شحال عنده. هنا ديتيرميني لا بار دو شاك اكسيونير دون لو بينيفيس نت، هي دابا اللي حسبنا، سيتادير كنتبازاو على داك البورسونتاج ديال البار ليبيري وكنضربوه فوا لي ديفيدون المونطون بيان سور لو مونطون نت ا بي. كانت هذه هي الكوريكسيون ديال
ديال لا بارتي ديال comptabilité ديال l'examen ديال fin de formation ديال 2018.